نديروا كلمة برك، نلقيو كلمة قبل la cérémonie. C'est bon, vous êtes prêts? C'est bon? C'est bon pour le son. Pour le son, c'est bon? Vous êtes prêts? C'est bon. C'est bon, c'est opérationnel. C'est bon. ال numéro 4 تاعو. السلام عليكم. السلام عليكم. مرحبا بكم. ال numéro 4 تاعو. خير. هذه مبادرة تكريم من طرف إدارة اتحاد البليدة ممثلة عن السيد محمد ويدن رئيس مجلس الإدارة، وكذلك الطاقم الفني ممثل بالشيخ كمال مواسى. ارتأت إلا أن تكرم شبيبة القبائل، وعلى رأسها الرئيس محمد الشريف حناشي اللي راهو غائب اليوم. وشبيبة تمثل من طرف ال manager général monsieur سامي إدريس. ومرحبا بكم. Vous avez passé un très bon match à Blida. ان شاء الله كان ال séjour تاعكم agréable، وان شاء الله لقيتوا غير الحاجة المليحه ما جيتوا. هذا واش تقول لنا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. نشكر وهذا الشيء ماهيش جديدة، متعودين بليدة متعودة في الكرامة والمسؤولية، وهذا الشيء يعني c'est touchant، يعني راح قلب النظر. ونشكر الجمال والرئيس وكل إدارة الاتحاد وتمنينا الكثير إن شاء الله القسم الأول، لأن البليدة يستاهل أكبر فريق من كبار فريق الجمهورية، وهذا يستاهل يعني شبيبة معها نشكرهم، شكرا جزيلا. بارك الله فيك، بارك الله فيك. الجائزة الاولى تقدم من طرف الرئيس محمد الويدن، الرئيس محمد الويدن يقدمها manager général فريق شبيبة القبائل. اما الجائزة الثانية فتعتبر هي قميص وباقه ورد، تقدم من الشيخ كمال مواسى، كذلك يقول يتسلم عليه المسير ادريس في النيابة صالح محمد سليم الحناشي واداره شبيبة القبائل. فليتفضل مشكور. تفضل. ان شاء الله نقول لك عليه واحد الحكاية هذا، كنا نروحوا 12 certificat في la série تاع زعما يدير la préparation معايا ماشي حتى. ان شاء الله، بارك الله فيك يا فريق، بارك الله فيك. بارك الله فيكم زها، vous êtes toujours les bienvenus à Blida. مرحبا بكم في كل وقت. سلموا لنا على الناس اللي. الله يسلمك. Président كلمة. Oui, toujours. كمال، message لل supporters تاع JSK. معنا رئيس يحبوك، بغاو يسمعوا message لل supporters تاع JSK، واش تقول لهم؟ هكذا الاخ معنا. Bon، انا نظن les supporters تاع la JSK ont tout le temps été على على الازمه، على العقوبات، بغاو يسمعوا. نظن كما قال لك العقوبه، كما قال لك الناس الكل حست على العقوبة هذه. كما قال لك هذه امورات يعني اللي صارت اول مرة يعني في تاريخ كره القدم الجزائرية. نتمنى ان شاء الله العقد هذه تتحل يعني في اقرب وقت، وان شاء الله les supporters تاع la JSK يعاودوا يرجعوا الميادين باش يساندوا الفريق تاعهم، لان الفريق له في حاجة الى مساندة الانصار تاعهم، وهذا الشيء اللي نتمناوه. وانا نظن كما قلت la JSK restera un grand club، و le grand public تاع la JSK راه معروف على المستوى الوطني موش غير في تيزي وزو. وانا نظن la JSK est capable de revenir de jouer le tableau la phase retour هذايا، وهذا الشيء اللي نتمناوه ان شاء الله. ان شاء الله، يعطيك الصحة شيخ.